اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم وبارك على محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا ممن استهداك فهديتك، اللهم اجعلنا ممن استهداك فهديته، اللهم اجعلنا ممن استرضاك فرضيت عنه، اللهم اجعلنا ممن توكل عليك فكفيته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا أغنى خلقك بك، وأفقر عبادك إليك، وهب لنا غنى لا يطغينا، وصحة لا تلهينا، وأغننا اللهم عمن أغنيته عنا، وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لهم وعافهم واعف عنهم، اللهم اجعلهم في أعلى عليين. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم أرسل السماء عليهم مدرارا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن وخاصته الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا ممن يقال له يوم القيامة اقرأ وارتق ورتل، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. اللهم شفع فينا الصيام والقرآن. اللهم ظللنا بسحائب الرضوان. اللهم صف لنا الملائكة بالروح والريحان. اللهم أدخلنا الجنة من باب الريان. اللهم ارزقنا مرافقة خير الأنام يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين، يا حنان يا منان يا ذا الفضل والإحسان يا ذا الجود والإكرام يا ذا الطول والإنعام. اللهم ارحمنا إذا أتانا اليقين وعرق منا الجبين وكثر الأنين والحنين. اللهم ارحمنا إذا اشتدت السكرات وفاضت العبرات وتكشفت العورات وتعطلت القوى والقدرات. اللهم ارحمنا إذا يئس منا الطبيب وبكى علينا الحبيب وارتفع النشيج والنحيب.
اللهم ارحمنا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق اللهم اجعل ملائكة الرحمة الراقية بأرواحنا إليك اللهم اجعل فراقنا لأهلنا إلى خير جوار جوارك وجوار نبيك الكريم اللهم اجعل سوقنا إليك جميلا اللهم ارحمنا إذا وارانا التراب وانفض عنا الأهل والأحباب وغلقت علينا القبور والأبواب فإذا الوحدة والوحشة وهول الحساب اللهم آنس وحشتنا وآمر روعتنا واحفظ عورتنا وثبت حجتنا وثبت حجتنا وأجب دعوتنا واغسل حوبتنا اللهم ارحمنا إذا أهملنا فلم يزرنا زائر ولم يذكرنا ذاكر فلا أمل إلا في الغافر الساتر يا غفار الذنوب ويا ستار العيوب اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وفرج كروبنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا ولا تخيب يا كريم رجاءنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا من قلت وقولك الحق المبين فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما يا غفور يا رحيم يا كريم الصفح يا عظيم العفو اللهم بدل سيئاتنا حسنات اللهم بدل سيئاتنا حسنات واجعل صحائفنا نقية بيضاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.